الشباب هم بحاجة لهاي الفرصة. مو صح؟ يعني انت اليوم انت تصير لك نجم عنده جمهور مثل صلاح الحرباوي، الله يحفظك اخوي، او غيره من الاسماء، ويظهر وياه مهوال شاب او شاعر شاب. بلي. من خلال جمهور هذا النجم راح يسلط الضوء على هذا الشاب، يقدر ياخذ له فرصة. وانت تعرف يعني بالفترة الاخيرة البرامج الشعرية مسلطه الضوء بس على النجوم فقط. يعني لازم يحتاج لك وقت لا توصل المرحلة هذه. شنو رايك بهاي الفكرة؟ طبعا اكيد فكرة رائعة وجميلة جدا، لان مثل ما ذكرت لك اتاحت فرصة الان انت فرصتك هسه. نعم. من خلال اخونا صلاح الحرباوي، انت ايضا مهوال وشاعر، شاعر راقي. خلينا نسمع شيء. الله يعزك. خذ ما ادري ايش بلاهم ما يمرون نكره وتعبنا ودمع العيون. الله الله. صرنا لهم خيمة بوقت صيف ونشتم عطرهم كان هو بريف، ينشاف بس ما ينكض الطيف. الله الله. ينشاف بس ما ينكض الطيف، من الماي شو محصله المشاحيف غير التعب واللي يعبرون. الله. ما ادري ايش بلاهم ما يمرون، غمق جرحهم ما رضى يطيب. الله. كم طقتغم كل ما شفه يعيب. الله الله. ما مشتهين فراقهم حيل عوز ويطبيت المعازيب. الله. ما مشتهين فراقهم حيل عوز ويطبيت المعازيب، كل هذا بينا وما ينجدون، ما ادري ايش بلاهم ما يمرون. الله. وكون المعزه شوف تنشاف. الله. شو تسوي؟ ناس ايش كثر كا هسه تنعاف. الله. كون المعزه شوف تنشاف، ناس ايش كثر كا هسه تنعاف، العمت علينا قلوبنا نضاف، بضحكة عدونا الجرح ينراف. الله. ونتقشمر بضحكة وحكي شلون، ما ادري ايش بلاهم ما يمرون، يغثونا وننقط محنة ونعرف وجوه الموشهنة. الله. لو يرجع الشاغل فكرنا فكة الريج نفك حزننا ونضحك مثل ضحك اللي يشربون، ما ادري ايش بلاهم ما يمرون، عدش كثر وياهم احتاب، منوقف بصفة ينشز الباب. الله الله الله. شو مسوي بي الله الغياب، شيلة عجوز بدون كلاب، انهطر كل ما اسمع شلون، ما ادري ايش بلاهم ما يمرون. الله الله عليك. استاذ صلاح شنو رايك؟ الله. سلمان الهواي بعد. مو؟ الله يعزك. حرامات الاعلام ما يسلط هيك على هيك اسم. ناس محرومة من الاعلام وناس ما انا رايي اكو ناس ظالمها الاعلام افضل من الموجودين بالاعلام. مو صح؟ اي. الله يحفظك. والدليل سلمان الساعدي، هاي القصيدة الراقية الناشفه. سلمان اريدك تفاجئ الجمهور بعد. ان شاء الله وخدمتك. بعد فاجئ. راح اقرا شيء بالشعر هو موجود ولكن مرموق نوعا ما. نعم. يعني وزن من اوزان الشعر ولكن او لون من الوان الشعر مرموق، اللي هو بذيه ميمر. يا قلب عوف الماء وفالك خله لابد يرد ويشوف عازة خله، شو من جفاهم بينت لك خله، يا قلب مو قلت للي يعوفك يخسر، عافوني يوم اللي انعدل حال لهم. الله. وانا اللي كنت كل مشكلة حللهم. الله. بروحي يوم اللي مشوا حل الهم، والريشه من نطق نقمت اتعثر. الله. عالميمر وعالميمر وعالميمر، بطل العتب يا قلبي بسك منهم، اول وتالع علينا زايد منهم. الله. بطل العتب يا قلبي بسك منهم، اول وتالع علينا زايد منهم، مو كنهم شو هسه صاير منهم. قلت لك يا قلب الدنيا لازم تفتر، عالميمر وعالميمر وعالميمر، محيرني بدلالك حيرة النهار. الله. لا اقدر اعوفك لا ازعلنك، مثل ماي البحر كل ساعة رايح راد، بشر لو ماي اثبت خله عرفنك. الله الله. مثل ماي البحر كل ساعة رايح راد، بشر لو ما يثبت خل اعرف انك من زعلك مبتلي، ومن ترضى اشبع ضيم انا باثنينهن محتار افهمنك. الله. ما عندك صدق كأنك مطر بالصيف. الله الله الله. ما عندك صدق كأنك مطر بالصيف، ما توف بوعد لو ردت اشوفنك، كأنك طلبة اخرس ما اعرف شو تريد. الله الله. كأنك طلبة اخرس ما اعرف شو تريد، بحصاب التلاعب وابقى حبنك شبه شمس الشتا كل ساعة عندك راي. الله. وانا امشي على رايك عيب اخلفنك، مو هيك اللي يحب. هم لو انا بكفر بيك. الله. مو هيك اللي يحب. مو هيك اللي يحب. هم لو انا بكفر بيك بقى ذرة الصبر مجبورة من لنك مثل. لا. الله يحفظك. مو هيك اللي يحب، هم لو انا بكفر بيك بقى ذرة الصبر مجبورة من لنك مثل عرج النسا بس وجع ما تنشاف. الله. مثل الله. عرج النسا بس وجع، بس وجع، بس وجع ما تنشاف، سرابش ما ردت ما بي لزمنك. الله عليك. مثل عرج النسا بس وجع ما تنشاف، سرابش ما ردت ما بي لزمنك، واحاول اقتنع والقاك ريشه بريح. الله. احاول اقتنع والقاك ريشه بريح، ما يثبت مكانك حتى وجدنك. الله. احاول اقتنع والقاك ريشه بريح، ما يثبت مكانك حتى وجدنك، يا خيمة بدو طبعك ما تظل بمكانك. الله الله. يا خيمة بدو طبعك ما تظل بمكان، معلم على الرحيل شلون اقنعك. الله الله. سن. الله يحفظك. شنو رايك؟ والله رايي المفروض هو الضيف. وانا اجي صاحب الفرصة. الله يحفظك. شاعر راقي وضام الاعلام الله شاهد. انا اعرف سلمان من زمان، ومن تواضع طبعا. يجي هو انسان شاعر بمعنى الكلمة، ويكتب الشعر بكل انواعه، ما يختص بنوع واحد، ومن زمان محاكي بها انا وقايل. استاذ ابو مهدي، شنو رايك بهاي الفكرة؟ والله فكرة احلى من شو اقول لك. يعني مثل ما تفضل اخوي سلمان، الاعلام مسلط على الموجودين. صح. سلمان وامثال سلمان باقين خلف الكاميرات. زين ايش وقت تتيح الفرصة لهاي الناس، لهاي الشعراء المظلوم اعلاميا؟ يعني هسه مثل هيك قصايد ومثل هيك ابداع ليش ينظلم؟ مدفون حرام والله. احسن من كم واحد نجم. صح. الله يحفظك. شهادة احتز بها. احنا من خلال برنامجكم نطلب الاعلام. اي والله نسلط الضوء عليه. استضافة هيك شعراء مبدعين مظلومين. خلي قبل ما نختم لان احنا الوقت خلص، خلينا نسمع اخر شيء منك بما انه اخونا قاعد سلمان. انا خادم. خلينا نسمع فد شيء على ذوقك. ايه. محنة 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 وحق المندم راسه محنة، عقبهم موحش ومظلم. الله الله. محنة محنة القلت بيهم فلا بيهم. محنة ماكو. اي والله القلت بيهم، القلت بيهم فلا بيهم، بيهم القلت بيهم، قلت القلت هذا حكي. الله الله. القلت بيهم فلا بيهم، فلا بيهم محنة من هد يوم طحت ما يوش لي. الله. لما فجأة من جمهور على راسي انا مخرجنا هذا حكي. خربانة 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 المحنة الظاهر هواي. دا اروح يحكي هذا الزلمه، موتني موتني. خربانة خربانة والله خربانة، خربانة المحنة الظاهر هواي، سوالفهم ثجيله صايرة وياي. الله الله. فطن موش الا اسمع كلمة تشبيك، اصير انا راي الاهل بشحة الراي، ما دير انقفاي الخنجر الليل، مو خوفا ولكن فجل مقفاي. لا فطن موش الا اسمع الله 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 الله. فطن موش الا اسمع كلمة تشبيك، اصير انا راي الاهل بشحة الراي، وما دير انقفاي الخنجر الليل، مو خوفا ولكن فشل مقباي. الله الله. مو قشاية سيس من يجروج، عظم هدهد اصير ملاجي الماي. وخلك خلاك خلاك خل طبعك جفن داير سواد الفص. الله. ومد ايدك بسفرة وادمك مرخوص، بس قدر لقمتك خاف هتغص. الله. مد ايدك بسفرة وادمك مرخوص، بس قدر لقمتك خاف فيها تغص، مو كل العجين الصفحة التنور، بالك تاخذ المحطوط فوق الشص. الله الله. يا ما مو كل العجين الصفحة التنور، مالك تاخذ المحطوط فوق الشص، وخل ثقلك بعقلك موش ثقل جدام، خاطر من يدق الطبل ما ترقص، وخلك ما يبير اش ما خذينا الزود، غميج وما نعرفك ليه ما تتخلص، شلك بالطشاش القيش ما ينهاب، تظل حتى اليهال ببطنك تكمص. الله يا عم هذا حكي خوف، حكي خوفه. خلك ما يبير ما يبير ما يبير، اش ما خذينا الزود، غميج وما نعرفك ليه ما تتخلص، شلك بالطشاش القيش ما ينهاب، تظل حتى اليهال ببطنك تكمل. اي والله. اش ما تغمق يردونك، اش ما تغمق يردونك، موش تصير قياش. الله الله الله. احسنت. اش ما تغمق يردونك، موش تصير قياش. هذا حكي خوف اكيد. شهادة احتج بيها. طبعا الوقت كلش جميل وياكم وما حسينا بيه. الله شاهد. الله يعافيكم ويطيبكم وذوقكم. فدوى لقلبك. كلمة للجمهور قبل الختام. جمهورنا الله يبارك بيهم ويحفظهم، وان شاء الله الله يقدرنا ونرضيهم ان شاء الله. يا الله. كلمة جمهورك، اكيد عندك جمهور وناس ومحبين. شكرا. طبعا اكيد افتخر ناسي اللي يحبوني، واشكرهم جزيل الشكر لمتابعتهم، ودائما يسالون علينا، وان شاء الله نشوفهم بخير يا الله. نعم أحبة المشاهدين، وصلنا وياكم إلى نهاية حلقة برنامج ضيف إشراقة الأمل الموسم الثاني. انتظرونا وحلقات أخرى مع نجوم جديد. تقبل تحياتي جاسم العوادي، في أمان الله.